قبل ما هقول لكم طلعوا الكراريس هقول لكم انت وهو تجيب فلوس الدرس، احنا لسه في اول الشهر. ايه رايك نعمل تحدي مع بعض يا استاذ؟ لو انت كسبت هنديك الفلوس دوبل، ولو خسرت هناخد احنا الفلوس وناخد عندك الشهر ده مجانا. ماشي وانا موافق يا حماصه، قول لي ايه التحدي؟ اول حاجه انت مدرس في ماده ايه؟ الحساب يا حماصه. وفلوس الدرس بتاعت كل واحد فينا كام؟ 250 جنيه يا حماصه. طيب دلوقتي انت خدت مني ال 250 جنيه بتوعي وال 250 جنيه بتوع بقله، يبقى كده معاك كام؟ كده يبقى معايا 500 جنيه يا حماصه. طيب يا استاذ نزلت اشتريت طقم جديد، الطقم ده عمل 450 جنيه، هيتبقى معاك كام؟ هيتبقى معايا 50 جنيه يا حماصه. طيب والواد محسن اللي قاعد هناك ده اتزنق في 30 جنيه وهياخدهم منك سلف، كده هيتبقى معاك كام يا استاذ؟ كده هيتبقى معايا اخر حاجه 20 جنيه. كلام جميل يا استاذ، ال 20 جنيه دي هتدي بقل 10 جنيه وهتديني 20 جنيه، يبقى انت واخد من كل واحد فينا كام؟ كده يبقى واخد منك 240 ومن بقله 240. طيب 240 و240 يبقوا كام؟ كده يبقى 480. طيب كلام جميل، خد بقى ال 30 جنيه اللي انت اديتهم لمحسن وحطهم على الفلوس اللي معاك يبقوا كام؟ يبقى 480 و30 جنيه بتوع محسن يبقى 510. طيب ال 10 جنيه دي بقى جت منين؟ احنا قلنا هم 500 جنيه، يبقى انت كده ايه؟ خسرت التحدي. حلال علينا الفلوس وحلال علينا الشهر ده بالحب يا استاذ.